السلام عليكم واهلا وسهلا، مساء الخير ولا صباح الخير وقت ما شفتوا الفيديو هذيك هي. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم في قناتي فضاء نجاة. نورتوا قناتي دائما، تم دعمكم ليا يعطيكم الصحة. ولي اول مرة يزور قناتي نقول لكم ما تنساونيش برك بالضغط على الجرس والاشتراك هكذا باش يلحقكم كل جديد اكيد، فضلا وليس امرا. كما شفتوا الفيديو تاع اليوم راهو متنوع، فيه روتين عادي، en même temps درت لكم وصفه تاع ال thon، واحد الوصفة مشوية، thon مشوي، واحد الوصفة رائعة رائعة رائعة. وجبت لكم فرصة عمل فيها بزاف مفاجآت، ما تراطيوش، تتبعوا الفيديو للأخير رايحين تكتشفوهم. وأكيد نوري لكم الخلطة اللي مولفة نغسل بها، نمسح بها الفريجيدير ونمسح بها كيما شفتوا ال bouilloire، نمسح بها الحيوط، les disjoncteurs، كلش كلش كلش. يلا نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة وازكى التسليم ونبداو بسم الله. كما شفتوا هنايا رانا مع الامتحانات، ربي يوفق كامل وليداتكم، بالتوفيق لهم، surtout لصحاب ال BEM، ال cinquième وال bac، ربي ان شاء الله ينجحكم. انا بنتي normalement اليوم 3 خلاص كملت الاختبارات، هي تقرا troisième année في ال CEM. Par contre ال primaire مازال ما بداوش حتى السمانه الجاية، وال lycée راهم مع الاختبارات. قلت لكم ربي يوفقهم اجمعين، قولوا امين. هنايا كنت درت نهار من قبل، كنت درت ال croquis، voilà كيما شفتوا درتو شغل vanille و choco، vanille و choco. رحت خليت زعما الباطه كانت معمره، جيت نحط اليوم صباح، جيت نحط لهم نشرب القهوة لقيتها فارغة. قلت لهم وين راحوا؟ ما فهمتش كاع، قال لك ماشي انا ماشي انا. وكانوا قعدوا لي زوج حبات مسمن، كنت درت spécialement vidéo تاع المسمن، كانوا طلبوه لي بزاف، surtout صحاب الفيسبوك طلبوا لي بزاف الوصفة. Alors درتو، اصلا ديتو معايا، يعني كنت رحت ضيفه، خليت غير زوج حبات والباقي كامل ديتو. دوك ندير ال montage la vidéo، هذاك المسمن راح يجيكم ماشي élastiqué، façon ندير لكم المونتاج ونحطه لكم. شوفوا انا toujours هذاك السائل غسيل الاواني نديرو في هذه البواطه. هذه البواطه كاين اللي يتباعوا، كاين des fois يجوا les gels، gel هذاك تاع الشعر. Alors انا غسلتها bien ونعمر فيها الازيز، تجيني plus pratique، شغل نعمر directement في الحبل، surtout اللي عنده الدراري هكذاك باش ما يفرغوليش كامل القرعة. Alors هكذا يعبزوا غير تخرج لهم غير كمية اللي يسحقوها. هنا كان جاب لي مول البيت شوية thon، شوفوا ال filet تاع ال thon، الله يبارك ما شاء الله، راه وقته البنات، صافي استغلوا وتما باش طيبة. كانوا عندي شوية تاني طوماط، جاب لي طوماطيش والفلفل، انا شللته برك هنا شللته. دوك نزيد ندير له قطرات تاع الخل، تاعكم تعرفوا فوق الطابله كيكونوا يبيعوا et tout يديهم، صافي obligé لازم نضرب له هكذا تشليله. قلت لكم نديروا الخل، نعقموا الخل ولا القارص، تما واش كان حاضر عندكم في الدار. ما خليتوش يقعد في الماء بزاف، sinon يطلق كامل الدم تاعو يولي ما كاين حتى فايده. كيما شفتوني شللته حطيته في الكسكاس ونخليه يقطر، ودوك نروح directement نحيلو هذيك الجلدة تاعو اللي من الفوق. هنايا le temps اللي خليته يستقطر، alors درت شوية واسمو، درت الروز، حبيت نرافقو بالروز. Au même temps هذيك la sauce tomate راني حطيتها طيب. درت كاس تاع الروز وزوج كيسان تاع الماء، درتو directement سخون هكذاك باش ما يطوليش في الطياب. Voilà نحطو يطيب، درت له غير الملح وشوية كركم باش يجيني صفر. هنايا رحت لهذاك ال thon هذا ال filet، voilà بالعاني خلاو له الجلدة هذيك باش كي يقطعوه شغل ما يتنثرش كامل، ما يتفتتش كامل. هنايا شوفوا هذه العفسة هذه اللي يبردوا بها المبرد تاع الموس هايل. نضل نبرد، انا بكري كنت نشوف كي يبردوا فيه خذا نقول دوكا هذا يدير يبردوا به زعما يولي الموس قاطع. Eh ben كي وليت نديرها عباكم كل ما نبردها نقطع يدي، نقطع صبعي. المهم كيما شفتوا هكذا نقعد غير بالعقل بالعقل. الموس قلت لكم لازم يكون قاطع، بردوه بهذيك البراد هذاك ولا ما بيش اسمه، المبرد، voilà المبرد تاع الموس. ونقعد نشدو غير من الفوق ومن ما نحيش كامل اللحم تاعو، نحي غير هذيك الجلدة كيما الصورة راهي واضحة. بالعقل بالعقل حتى وين نحيتو كامل. مع الاول كي جابو مول البيت قال لي نديرو شو، نديرو مشوي. ومن بعد انا le temps اللي يعني نقي جا عندي قال لي خلاص ما نديروش مشوي، قال لي برك وخلاص، parce que الشتا كانت تصب. شوفوا رانا هاد اليامات الله يبارك في نهار واحد 4 saisons. الشتاء، الصيف، الربيع، خريف، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. Voilà، كيما شفتوني انا كنت شللته قبل كامل هكذاك. صافي دوكا نروح ندوزنو ونخليه واحد نص ساعة هكذاك ولا ساعه، ça dépend نتوما والوقت تاعكم. انا هنا جابهولي شوية بكري، صافي قعد واحد الساعة هكذاك، تما قعد الساعة ب les épices. شوفوا درت شوية فلفل عكري وشوية كركم، bien sûr ديروا ثوم. هنا الكمون، شغل الكمون يكون كتر شويه. انا اصلا même هكذا ما درتش بزاف بزاف، درت غير شوية شويه، ودرت شوية فلفل الكحل وشوية زيت، حبيتو زيت الزيتون ولا الزيت العاديه، وزيدوا لها الثوم parce que انا ما درتش ثوم، ما يحبوش افراد العائلة تاعي، ما يحبوش هذيك الثوم. درت لها عصره قارص، اذا ما عندكمش عصره قارص ديروا لها شوية خل، واحد مغرفه هكذاك ولا زوج مغارف تاع الخل. Bien sûr الملح، ديروا لها الملح باش تجي بنينه. Voilà، ملحتها مليح هكذايا، نغطيها ونخليها قلت لكم تريح. انا هنا خليتها تريح واحد الساعه، جابها لي يعني بكري. Voilà، نخلط مليح حتى وين تدخل كامل هذوك les épices كامل يدخلوا داخل هذاك ال thon هذاك. رايحة تجي واحد الوصفة هايلة هايله، même اذا ما شويتوهاش اقلوها راح تجيكم بنينه. انا هذاك القارص، النص حبه قارص اللي عصرتها déjà directement رحت حكيت بها هذيك اللوحة باش تنحى لها ريحه الحوت. En même temps هذه الحبة قارص هذه نزيد نحطها في lave-vaisselle كيف كيف، تزيد تعطر لي lave-vaisselle تاني، تزيد تعطرها تولي ريحه مليحة. هنا جابوا لي هذه la grille هذه تاع toujours تاع برا، نشوو بها برا. صافي زدت غسلتها حكيتها مليح. الماء راهو يروح ويجي كما قلت لكم، ما على بالناش كامل، راه علامة استفهام. Alors toujours راني نعمر هاد البيدونه هادي هكذا باش on sait jamais اذا راح ما نكونش حاصله. هنا هذاك الروز خلاص راهو طاب، درت له هنايا غير شوية مارغرين كما قلت لكم، درت شوية كركم. En même temps la sauce tomate راهي طيب، درت فيها طوماطيش وحبه والثوم، ما درت لهاش البصل ما كانش عندي، درت غير طوماطيش والثوم وفلفل عكري وشوية طوماطيش مصبره ورحيتها. انا le temps اللي كنت في الكوزينة ندوزن فيه et tout، قلت لكم كانت صبت الشتاء ومن بعد حبست. صافي مول البيت راح شعل النار هكذايا باش نديرو هاد الشوا هذا، نديروه على الجمر يجي بنتو ولا اروع. Le temps كيما قلت لكم دخل كامل هذوك les épices كامل دخلوا في هاد ال thon هدايا، ونحطوهم هكذا في هذيك la grille. قلت لكم يا اخي شتوني كنت غسلتها déjà باش يطيبوا. هنايا هاد القرعة هذه فيها الماء، تما غير تشعل النار يعاود يعبز لها، تما يفرغ عليها الماء، يفرغ عليها الماء هكذاك باش تطفى. هنايا انا عاودت دخلت للكوزينه. شوفوا هاد ال bouilloire هذا كيفاش نقية. هاد الخلطة هذه راني دايرة في هذيك القرعة البخاخ هذا، كاني دايرة فيها كاس تاع الخل، مغرفه تاع بيكربونات، ومغرفه صغيرة تاع سائل غسيل الاواني، وعمرتها بالماء سخون ونقي بها كلش. تعرفوا غير مسحه هكذا، انا كيما شفتوني درت البشيت هذاك وخليتها غير واحد 5 minutes هكذاك ومسحتها بالشيفونه، ما نغسلها بلا حبل ما حنحكها ما والو. وهاد الوصفة هذه نديرها même زعما الفريجيدير من الفوق، للبيبان، للتواقي، نحك بها كل شيء. هنا جيت نوري لكم هاد la soupière هادية، الناس شراو الماعن قبل رمضان، انا شريت الماعن كي خلاص رمضان. Voilà، هاد les bols هادوما تاع الشربه كنت شريتهم 25,000 في ميسوني، يديروا 35، يديروا 40,000، mais غير في عند حانوت واحد لقيتهم 25,000. Alors شريت ستة، و même هاد la soupière تاني لقيتها occasion، لقيتها 150، لقيتهم كتر. Alors غير لقيتها 150 شريتها، ما عنديش soupière وما عنديش طيسان تاع الشربه. شوفوا هنايا عاود خرجت باش نفيلمي لكم، شوفوا كيفاش هو يطيب وطلق واحد la sauce هايلة. سيو هاد الطريقة هذه يعني سهله، ماشي حاجة واعرة. هنا شوفوا عندي هذيك la pince اللي نقلبوا بها، كي نقول لكم قلبت عليها الدار الكوزينه، قلبت كاع عليها ما لقيتهاش. شوفوا هنا كي تفرغوا الماء ما تفرغوش فوق الحوت ولا فوق اللحم ولا تما باش ما يتشللكمش. Alors la pince حتى وين خلاص طيب كمل باش لقيتها في lave-vaisselle طايحة من اللور كاع، تما تمرمدنا باش طيبناهم. شوفوا كيفاش خرجوا طريين ما شاء الله ويذوبوا في الفم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Bien sûr انا كنت رافقته كما قلت لكم، رافقته بالروز، درت شوية الروز ودرت له غير الملح. والكركم، هذا ما كان. وزدت bien sûr شوية مارغرين. دوك نحطو هنايا في الطبسي و la sauce tomate اللي كنت وجدتها من قبل. انا toujours la sauce tomate نطيبها ونخبيها. هاد المرة جاب لي غير شوية طوماطيش، alors طيبت غير شويه، ماشي حاجه. درت bien sûr هاد الروز هذا درتو في ال bol هكاك باش يجي شباب، يشوفوه شباب. ونحط فوقو، نحط معاه هاد ال thon هذا. كل واحد درت له هذا. كاينين ما يحبوش ياكلوا الروز، يعني درت لهم غير la sauce tomate وهاد الحوت هذا ال thon. وصلت النبي عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. ودوكا جيت نعرض عليكم فرصة عمل ولا فرصة نجاح، راح يكون مشروع العمر، راح يكون direct مشروع العمر اللي جاتنا من شركة جزائرية قانونية اللي هي نيو فيزيون، اللي راهي محققة نجاحات كبيرة وراني مكونة فيها فريق الله يبارك، نساء ماكثات في البيت ولا حتى ماكثات في البيت طموحات ولا حتى عاملات. إيه نقول لك حبيبتي، ما تراطيش هاد الفرصة ولا هاد المشروع. رايحة تقري وليدك غير من الدار، en même temps انت راكي خدامه، والدخل راح يكون اسبوعي، تما كل سمانه راح يكون لك مدخول bien sûr بالعمل ان شاء الله. ما تراطيوش البنات هاد الفرصه. دوك نخلي لكم رابط تاع الواتساب تاعي، نخليه لكم في صندوق الوصف وفي تعليق مثبت، هكذا تضغطوا غير عليه رايحين يدخلوكم. واكيد لازم تدخلوا، لازم télécharger الواتساب. ومرحبا بكم البنات، ما تراطيوش كما قلت لكم، وخليتكم على خير في امان الله وحفظه.